أهلا، لوين مسافر؟ على البرازيل هجرة. خي إذا بده يخرب البلد ما يخرب قدام عيوني. باسبورك إذا بتريد. تفضل. مرشوق الدبس، الله معك. مرحبا سيد تمام، تفضل هذا الباسبور. لوين من غير شر؟ على كندا هجرة، الهيئة رح تخرب يا سيد تمام وأنا ما بقدر أتحمل خلاص. طول بالك طول بالك، نظيم الفتلة، الله معك. شكرا. Hi سيد تمام. إلى أين؟ خلص ما بقى في، أنا مهاجرة، شو بكرة بقول لهم لأولادي كنت موجودة بلبنان لما خربيت؟ Bye. الله معك bye، بس ليك ليك لوين مسافرة؟ هونولولو. هونولولو هونو شو؟ الله معك. هونولولو، أيام اللولو. مرحبا يا خيي. باسبورك إذا بتريد. تفضل يا خيي. ياما ياما ياما، مار مخيل. نعم يا خيي، مار مخيل. كمان مهاجر. نعم يا خيي، ما بقى بدي، كل ما بده يصير شي بهالبلد وين؟ عمار مخيل. من حرب ال75 لليوم ما بدق الكوز بالجرة إلا بمار مخيل، يا خلف مار مخيل، يا قدام مار مخيل، يا بمحيط مار مخيل. ولو ما في غير طنصة بالجيش، ما في غير طنصة. حلوا عني.